من أول يوم لثورة 17 تشرين الأول اللبنانية ولحد هلأ عم نسمع عبارات مثل الثورة أنثى وأجمل ما في ثورتنا نساؤها. هالتوصيفات ما إجت من فراغ، إنما من الحضور الواسع والهائل للمرأة اللبنانية بكل الساحات. الثورة أولاً كسرت الصورة النمطية عن نساء لبنان بالخارج العربي والغربي، وكسرت كمان حواجز الذكورية والمفاهيم الاجتماعية الموروثة بالمجتمع اللبناني. شفنا النساء عم تتصدى بأجسادهم الضعيفة اللي كانت قبل الثورة هي سبب اضطهادهم، الهجمات الشبيحة اللي اعتدوا على المتظاهرين بكل المناطق. شفناهم كيف وقفوا حاجز بشري قدام العسكر تيحموا رجال الثورة، على عكس المفهوم النمطي الاجتماعي. وبالسلسلة البشرية اللي انعقدت من شمال لبنان لجنوبه كان حضور النساء كمان طاغي، وعلى المنصات وبالخيام المنصوبة بالساحات وبالإعلام وبالهتافات وبقيادة المظاهرات تصدرت النساء المشهد، حتى إنها خطفته وقدرت تخفف من خشونته واحتمالات تحوله لعنف. وبمسيرة شموع نساء لبنان شفنا كيف المرأة اللبنانية بتندفع للشارع بتلقائية وعفوية ومن دون ما تنطر تعليمي من حدا، هي وحاملة شمعة بإيد وبالإيد التانية طنجرة تتخبرنا إنه هيدا الكائن اللي ظهر من المطبخ عنده قدرة إنه يضوي ظلام العالم كله. المرأة اللبنانية بالثورة ثارت مع الرجل وثارت بنفس الوقت على ذكوريته. شفنا مسيرة لأمهات طالبوا بحقهم بإعطاء جنسيتهم لأولادهم، ونساء حكيوا عن التمييز الجندري بالوظيفة وبالسياسة وبالاقتصاد، ونساء حكيوا عن عذاباتهم بسبب قوانين الأحوال الشخصية الجائرة بقضايا الزواج والطلاق والعنف الأسري والحضانة. ثورة 17 تشرين كانت فرصة كمان لعدد كبير من الأمهات بالطائفة الشيعية ليوصلوا صواتهم للعالم بعد ما خنقتها قوانين المحكمة الجعفرية والمجتمع الشيعي اللي بيقدس الذكورية، كونه كرس في ذهن الناس صورة الرجل البطل والمرأة التابعة اللي لازم ترضى بفتات الحقوق، لأنه مش وقتها، الوقت عطول للمعارك الاستراتيجية الكبيرة وحماية الطائفة. هالثورة ممكن نسميها كمان ثورة الأم الشيعية المحرومة من حضانة أطفالها، ومن رؤيتهم بكتير من الحالات هي ثورة نادين جوني اللي ماتت قبل ما تسترجع حقها بأمومة ابنها، هي ثورة أروى وديانا ولينا وثورتي أنا كمان، نحن اللي كسرت قلوبنا وقصفت أعمارنا ذكورية مجتمعنا وشرعنا وقوانين محاكمنا الجعفرية. وباسم المآسي اللي كنا شاهدين عليها والمآسي اللي ما سمعنا فيها والمآسي اللي عم تتحضر، بدعي من منبر درج كل أم شيعية وكل امرأة شيعية بتلاقي أمومتها مهددة إنه نتلاقى بشي ساحة من ساحات الثورة تنتناقش لتشكيل جبهة مصغرة قابلة للتوسع، ونرفع كتاب لمنظمة الأمم المتحدة نسرد فيه معاناتنا وأسبابها ونطلب منها التدخل فوراً لحلها. لازم هون احكي عن النساء الإيرانيات اللي هن زميلاتنا بالطائفة اللي جربوا قبلنا هالخطوة من شهر تقريبا، لما أمطروا بريد رئيس الفيفا على مدى أسبوع ب50,000 إيميل اشتكوا فيه على حكومة بلادهم إن منعتهم من دخول الملاعب الرياضية. وفعلا تدخل إنفانتينو واشترط على الحكومة الإيرانية حل هالقضية، وإلا بيحرم إيران من استضافة تصفيات كأس آسيا. ورضخت إيران للشرط، وتمكنوا النساء بعد 40 سنة من الحرمان إنه يفوتوا على ملعب أزاديه بطهران ويحضروا المباريات. ونحن مش ناقصنا شيء ولا ناقصنا همة. يلا خلينا نتلاقى. إذا بدكن نتناقش أكتر بالموضوع شاركونا تعليقاتكن على قناة درج ميديا على يوتيوب.